الناس اللي ساكنين في فرنسا عرفتوه الكاميون هذا، fourgonnette هذه ترفد المساجين، يعني نقل المساجين. اليوم جاو مسلحين اتاكاوها وقتلوا كامل اللي كانوا راكبين فيها. والقصه انه واحد حكموه، حكمته الشرطة الفرنسيه، لقاو عليه القبض ومن بعد داوه باش يحاكم. دوك ما على بالناش الا كانوا داينو للمحاكمه ولا كانوا داينو للسجن. جاو مسلحين بالسيارات، طلقوا النار، قتلوا زوج ولا ثلاثة على الاقل les agents اللي كانوا داخل هذيك ال fourgonnette لنقل المساجين. وكانت تانيك سيارة موراهم اللي هي تعس تمشي معاهم، هادوك تبليسه وزوج ولا ثلاثه، والهدف تاعهم انهم يهربوا هذاك السجين اللي كان داخل هذيك الشاحنه، وقاموا بتهريبه وهربوه صح. ودوكا راه في la nature، راهم يحوسوا عليه، والشرطة الفرنسية كامل راهي تحوس عليه. وهذا اللي هرب معروف من الشرطة الفرنسية ومتهم في محاولة قتل، عنده جرائم بزاف. donc ردوا بالكم، تهلاو في روحكم وسلام.